اهلا وسهلا الحباب ديالنا، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، في صحة جيده. ايوا كي كتشوفوا الحباب ديالي، غن partager معكم الغدا ديالنا ان شاء الله، الغدا البسيط، داكشي خفيف ظريف كي كتشوفوا. بسم الله على بركة الله. غنحتاجو، المهم غندير 4 ديال المطيشات اللي غنديرهم باش نصاوب la sauce ديال الكفته، وهنا غنصاوبوا شليضه كي كتشوفوا. وهادشي اللي قسمناه غن partager يو معكم الحباب ديالنا، نتمنىكم تقبلوا علينا. ايوا ما تنساوناش من les likes وال partage مع الاهل والاحباب فضلا وليس امرا، واللي زار القناة ديالنا اول مرة ما ينساش يدير اشتراك. ايوا نتوما معنا الحباب ديالنا، خليكم معنا ما تمشيو فين. هنا بعد ما نقينا مطيشه غندوزو نقطعوها. المهم غنحيد لا زريعه لا والو. بسم الله. هنا بعد ما كملنا مطيشه التقطاع عندنا واحد المقيله، هنا درت شوية ديال الربيع، شوفوا درت هنايا الربيع، ونديرو شوية ديال الزيت. صافي نديرو مطيشه ديالنا، صافي نشعل عليها. ندير معها واحد الضريس ديال الثومه حتى هو نقطعوه صغير. صافي غنخليو المقيله ديالنا كتقلى ديك المطيشه، وندوزو نقيو سميتها نصايبو شلاضه. هنا كما كتشوفوا مطيشه بعد ما غطينا عليها وخليناها كتطافت، غنقولوا دبالت، وعاد غنديروا عليها العطريه، شوية ديك التحميره، شوية الخرقوم، الابزار، الملحة، الكمون. صافي كنحركوها مزيان حتى كتدخل في هذيك القامة، كنحاولوا نضغطوا عليها شوية بحال هكا باش كتبدا ديك المطيشه. كنديرو فيها واحد الكويس ديال الماء حتى كنرويوها. صافي غير تغلى شوية، صافي نبداو نديرو عليها الكفتة. كما كتشوفوا كنبقى لي واحد شوية ديال الروز، جات واحد المعلقة اللي كنتسلق، لحتو تا هو مع شلاضه. هنايا غسلت الزبيب خليته هنايا يتسقطر، حتى هو غنديرو صافي. وغندوزو غنديرو شوية ديال الملحه، شوية الملحة، شوية الابزار، صافي. قال لي الله يجعل البركة. ندير شوية ديال زيت العود، ايوا الشلاضه ديالنا واجدة. بسم الله. خاصها غير شوية ديال الربيع، ساعة انا الربيع عندي في الفريغو مقطع، ما عنديش زعما يعني صحيح. بسم الله. الشلاضه ديالنا هي واجدة كتشوفوا صافي. دابا كنتسناو غير الكفتة ديالنا حتى هي توجد ان شاء الله. هنا كما كتشوفوا المقيله ديالنا هي وجدات. صافي طفينا عليها. بسم الله. عندنا كويس ديال الباربه، درت الباربه والتفاح. هنا عندنا ليمون خيزو، وهنا هذه السفه المدخونه كانت مازال عندي سخنتها، ندوزو نديرو لها شوية ديال السكر من الفوق. نديرو شوية ديال القرفه، وها هو الغدا ديالنا واجد. نعم موجود. ايوا هذا هو الغدا ديالنا، بسيط جدا كيف كتشوفوا، شاركناه معكم. ايوا حتى هنا وتسالى la vidéo، كنقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.